اسمعني، هاي للشهداء. نام نام ارتاح خويا وانا سدينك، نام ارتاح خويا وانا سدينك، والله استعجلت بالمقبره وياك، وتدران على المغيسل غمضت عينك، اغمضها وترد تفتحها شنو تريد؟ اغمضها ترد تفتحها شنو تريد؟ صار انا الفراق اللي بيني وبينك. سمعته يقول لي ارجع ساحة التحرير حتى تكمل بديني ويدينك. قلت له ما اطيحن اصيح يا عباس واشوفن ابو فاضل واقف سنينك. الله اخذ لك هيج زلمة اللي يركض انا وياي، وش ما طقونا اقولا يا العباس من عينك. اسمعه يقول فوت بزود وانت الحق وما لك قرض بيه الباقي سنينك. ورحنا يمعل الكرار شكاية، ما اخذنا العلم لا جبنا كرايه، رحنا زحوف يم النوب مشايه. قلت له اليمك نايم خيي، اليمك نايم خيي، يمك لا تطي. هاي بارك الله فيك. ام بالنجف من دفنا ورجعنا قاعدة يم الباب مال مقيسل، فجاي يغسلون بابنها كل ساعة تقوم ويكضونها. قالت له يمه يا يمه وداعتك ما صارت غروب، الشيله بعقب عينك خلنا ذبها، خلنا تشرب عينه وحيل بهداي، واروح للظاهر واحبها. اقول له الثار عندكم هاي الاولاد، ابن الطاح يمكم هذا حقها، نقولها روحي وارتاحي وبعد هاي نجيب الحق الك واليمه ذبها. الكاتل لك ولد نقتل له 70، الكاتل لك ولد نقتل له 70، احنا رجالها والنوب قدها. اذا هدت البصرة تهت بغداد، واذا هدت بعد بغداد حدها. قل له كل انا اللي يجونك، كل انا اللي يجونك ولد الشروق ما يطون حقهم واحنا قدها. والله والنعم واحنا قدها.